السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير إخوتي. هناك خبر عاجل، يقولون بأن هشام عبود شطحة العيون ألقي القبض عليه في إسبانيا لأن كاين مذكرة دولية ضده. الخبر بدا به الصعلوك تاع أنور مالك اللي يقول كنت اتصلت به كي كان في المطار تاع باريس، ومن بعد اللي وصل لإسبانيا من يوم الخميس إلى يومنا هذا ما كاين حتى خبر، هو متحير عليه بسلامته. بربي إن شاء الله يكون حكموه صح في إسبانيا ويبعثوه لنا هنا الجزائر، ونهار اللي يلحق هنا الجزائر أنا نطلع نستناه في المطار، نديلو قندورة ومحرمة باه يضرب لنا الشطحة في الخرجة قبل ما يدخلوه للسيلون ويروح للمؤبد بإذن الله على الكلام اللي كان يتكلم فيه على الجزائر وإهانة المؤسسة العسكرية والدولة الجزائرية. بربي إن شاء الله تخلصها غالية.